السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا يا جماعة، في اسباب زين انه ما تطلع لحيتكم. اول سبب ان انت ما تحلق، لازم تحلق ماكينة، الموس ابتعد عن الموس، ابتعد عن الموس، هذا اول شيء. ثاني شيء طبعا لازم تستخدم الشيء الاساسي، ال hair grow وال derma roller وحبوب البيوتين، هذا ثاني شيء اذا تبي تطلع لحيتك. ثالث شيء استخدم حبوب البيوتين، ايه بيوتين قوة 10,000، قوة 10,000 من الصيدلية موجودة. تحلق ماكينة موجودة عندي، انت شفتوها، نزلت مقطع اخر مرة. ماكينة، لازم ماكينة، هذا اول شيء. ماكينة كل اسبوع ماكينة، تستخدم ال hair grow مرتين باليوم. ثالث شيء derma roller، ابحث عنها وراح تحصلها. انت قط فلوسك على شيء تستفيد منه، صح ولا لا؟ مو تقط فلوسك على شيء اكل ودهون لا، يعني الله يعطيكم الصحة ان شاء الله، بس انه لازم تقط فلوسك على شيء تستفيد منه. انت بلحيه خلاص لازم تستمر على شيء، هذا الاشياء اللي راح تفيدك ان شاء الله. واتمنى يا جماعة نشر المقطع وانشروا قناتي بين ربعك عشان غيرك يستفيد. اذا انت تبي الخير لغيرك اتمنى نسخ الرابط وانسخ ربعك، ما ابي منك شيء، وحط like جعل والديك في الجنة عشان انزل مقطع وبس. مع السلامة.